السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو اشنا هو ان فورميلار في اكسس. بعد ما شفنا لي طابل اكسس لا كرياسيون ديالهم، وشنا كومون بارامتري لي شون في اكسس، شنا كومون ماتر اوسي لي ريلاسيون انتر لي طابل، وشنا اوسي لي requêtes اكسس. alors aujourd'hui غادي نشوفو فورميلار اكسس. دونك غادي نمشيو créer assistant formulaire. alors كيخرج لي هاد l'assistant هنا عندي لي طاب ديالي و لي روكيت ديالي. دونك جو في شوازير لا طابل ابوني هي اللي غندير لها فورميلار. دونك هنا اوتوماتيكمون كيبانو ليا لي شون ديال لا طابل ابوني اللي غادي نسيليكسيونيهم ندوزهم لهنا. فوالا جو كليك ايسي سويفون. هادي لا ديسبوزيسيون ديال الفورميلار ديالي غادي نخلي كولون سامبل. في suivant. alors le nom ديال الفورميلار غادي نسميه tout simplement formulaire abonné. وغادي ندير terminer. فوالا هذا هو الفورميلار ديالنا. دونك هنا عندنا لو تيتر ديالو، وهنا عندنا لي شون، وهنا لي فالور ديال لي زونغيسترمون. alors عندي 1 عامر سلمى، بغيت نشوف 2 دونك جو كليك ici. دونك كتبان ليا 2 سي حافظي ايمان et ainsi de suite. alors حنا غادي نبدلو شويه هاد الفورميلار هذا في لابارونس ديالو. دونك جو في فيرمي، ندير ان كليك droit sur الفورميلار ديالي ونمشي لمود كرياسيون. alors غادي نهبط هنايا لو بيي ديال الفورميلار، جو في سيليكسيوني هنايا هاد لو شون نبسعو على هذا. دونك غادي نخدم في فلاش ديال كلافيي. دونك 1 2 3 4. alors هاد لو شون اللي فوق منو غادي نهبطو غير 2 باش تبقى ليا لا ميم ديستونس ما بين هاد لي 3 شون. دونك جو في سيليكسيوني هاد لي تيتر ديال لي شون، نكليكي هنا وندير كونترول افيك كلافي. كونترول سيليكسيوني سيليكسيوني. دونك هاد لي 3 غادي ندير لهم واحد لا ميزون فور. دونك غنمشي للفورما، par exemple غنديرهم gras، ندير لهم par exemple la couleur bleue، la taille par exemple 14. je peux remplir هنايا هاد لي شون avec une couleur، نمشي للرomplissage ناخد par exemple هادي c'est bon. alors بالنسبة لي شون فين كيكون عندنا لي فالور غادي نقادم حتى هما باش ما يبقاش لا ديفيرونس بيناتهم. دونك جو سيليكسيون هذا غادي نصغرو شويه نقادو مع لو شون نيميرو ابوني. هذا لا ميم شوز. voilà. alors je vais les sélectionner tous les 3. donc قلنا كندير كونترول باش سيليكسيوني لي 3 c'est bon. alors غادي نمشي نديرهم gras، la police ندير لا taille 14، نديرهم par exemple centré. وهنا l'épaisseur هنايا يمكن لي نزيد فيه، غنمشي للكونتور نمشي l'épaisseur وناخد هذا شويه un peu épais. voilà. alors بالنسبه لهنا لو نو حتى هو غادي نقادو شويه، غادي نهبط شويه هاد لو ديتاي، كليكي على لو تيتر ديال الفورميلار ديالنا. alors نديرو باغ اكزومبل حتى هو غرا، حتى هو نديرو بلو، حتى هو نفس رومبليساج ها. donc voilà. et je déplace avec les flèches باش نقادم شويه مع le titre avec les noms. voilà je pense c'est bon. alors نرجع ليطاي هنايا نشوفو دروكايا كيفاش ولا هاد الفورميلا ديالنا. alors je ferme، غنسجل لي موديفيكاسيون. وي غادي نحل الفورميلار. فوالا هذا هو الفورميلار دروكا ولات عنده une apparence احسن من الاولى. alors maintenant on va
غادي ندير واحد لو بوطون هنايا كيتسمى بوطون اجوتي، سيتادير ملي غنكليكي عليه هنا غادي يولي فيد باش نزيد واحد لونغيسترومون جديده. Alors comment faire? Je vais fermer tout d'abord. Chez le mode création. Alors, attendez شويه. غنمشي le bouton. Alors هنايا je dessine le bouton ديالي هنا. Alors automatiquement كتخرج ليا هاد on peut appeler fenêtre. Alors je vais choisir opération sur enregistrement. كاين بزاف les actions. Alors l'action qui m'intéresse هي ajouter un nouvel enregistrement هي الاولانيت. دونك غندير suivant. Alors هنا لو تكست اللي بغيتو تكتب في هاد البوطون هذا غادي نخلي غير ajouter. Alors غندير suivant. هذا النيميرو ديال لا كوموند نخليها هكاك وغندير terminer. فوالا هذا هو البوطون اجوتي. غادي نحاول حتى هو نقادو شويه. الو غادي نمشي للفورما حتى هو غنديرو غرا لا طاي باغ اكزومبل كبرها شويه ندير 16. الوغ لا كولور ممكن ان ندير شي كولور اخرى. ندير باغ اكزومبل هاد لا كولور هادي. بالنسبه للغومبليساج الوغ غادي نخليه بحال كيما درنا الاولين. وبالنسبه للكونتور غادي نبدلو حتى هو لابيسور. نمشي لهنا نقدر ميم لا كولور حتى هي ناخد دينو كولور. فوالا الوغ ماتنون غادي اون فا فيرمي ونشوفو كيفاش ولا الفورميلار ديالنا. وي جوفر فورميلار ديالي. فوالا ولات عندي ان بوطون اجوتي. دونك عندي هنا 1 sur 5 يعني عندي 5 ديال لي زونجسترومون. دونك غندير اجوتي. alors automatiquement هنا كيولي فيد. هنا كتولي عندي 6 sur 6 c'est-à-dire je vais ajouter واحد لونجسترومون. alors هنا عندي غادي ندير 6. هنا غادي ندير par exemple un nom ندير صافي. وهنايا ندير un prénom par exemple منير. bon دونك غندير اجوتي. الوغ هاد الصافي منير اللي عطيناه نيميرو 6 راه كون جو لي اجوتي افيك الفورميلار راه اوتوماتيكمون زاد عندي في لاطابل ابوني. دونك اون فا فيريفيي واش ايفيكتيفمون هاد صافي منير تزاد هنا في لاطابل ابوني. دونك جو في فيرمي جو في اوفرير لاطابل ابوني. الوغ فويي فوالا نيميرو 6 صافي منير اللي زدنا افيك الفورميلار ديال لابوني. نتمنى بان هاد الدرس فادكم شويه والى دروس قادمه ان شاء الله.